هذا الفيديو هذا الله يرحم لكم الوالدين، اول مرة كنقول لك partager باش يسمعوه مساخيط الوالدين. اول حاجة هي على الميمه ديالي، هذا السروال هذا سروال ديال القعده، هذا انا اللي صبنته وغسلته مزيان وفركته، انا هو اللي عومت الوالدة ديالي ديما، قاديتها ونقيتها وصبتها وعريتها وغسلت لها شعرها وقاديتها وحمدت، وكنحس بواحد الفرحة ما كتصورش على البال. كاينين الناس اللي ما كيسولوش على والديهم. message، امك هي اللي كبراتك، هي اللي خرقاتك، هي اللي وصلاتك، وجات وحده داتك كتقول لك لا ما غنمشيوش عند امك. انا بعت الدنيا كلها على قبل ميمتي، اقسم بالله كبرت ولادي واللي بغاني انا نجي عندي، كلشي عارفني فين كاين. انا بعت كلشي على ميمتي، ما كنخرج ما كندير حتى شي حاجه، وفي استطاعتي ندير اللي بغيت، وعندي اي حاجة كيتمناها اي واحد في الدنيا عندي الحمد لله. اي حاجة طيح لك على بالك عندي، ولكن بعت كلشي على قبل ميمتي، هي اللي بقات ليا في الحياه، هي انا اللي كنعومها وانا اللي كنغسلها وانا اللي كنعسها وانا اللي كنفيقها وانا كنفطرها وكنصاوب لها كلشي ديالها. لان هاد السينما هادي كيبان ليها السينما، هادشي كلشي كتشوف فيه السينما، كيتمنى اي واحد. ولكن عندي واحد الاتفاق انا والوالدة ديالي، هي تدفني ندفنها. كبرت وليداتي، درت الحمد لله، مسك عليا الله، وما كنبيع ما كنشري بها ما كنطلب. تسول على امك، جلس معاها، ما تلوحش لها 2 ريال وتقول لها واش ما خاصك حتى حاجه. خاص اللي يحك لها ايدها، خاص اللي يدوز لها على كتافها، خاص اللي يعومها، خاص اللي يدير لها، حتى هي الجنه. انا كنتمنى من الله سبحانه وتعالى بغيت الجنه. اما هاد السينما اللي كتشوفوا فيها والله الا سينما برا. السلام عليكم.